السلام عليكم. دابا ما عنديش البديل من غير انني ندوز من السكة، كلشي عامر كلشي مستعمر. ودابا كاين واحد القطار ديال القنيطرة طنجة دابا 4:30، يعني خصني نرد بالي معاه. انا راه السرعة هنا عند 90 كيلومتر في الساعة، احيانا تيوصل حتى 100 الا كان عندو ال retard، لهذا خصني نرد بالي عليه. كلشي مستعمر اينما نهضرو اينما نبرحو، تيخليوش الناس اتساع، كلشي مستعمر الجناب، باقي غير السكة وال caténaire ياخدوه، هادو ملقاوش ليه الجهد. ها هو هاد لوكوس. دابا خصني ندير شوية ديال الزويربة، راه تيجي كل تيوصل حدايا هنايا. هما دايرين هنايا الاختباء، ولكن الريح ديالهم جاهدة. عندي فيديوهات 2020 2021 من هذا المكان، السرعة القطار موثقة من لهنا ومن لهنا. المهم ديروا اي حاجة، ما تمشيوش في وسط السكة مهما كان، في وسط السكة ما تمشيش، الا مشيت في وسط السكة تضمنوا الموت. الجناب تيكون شوية د الامل. في هاد البرد هذا وعلى عطش تيجي الحلق تينشف، خلي تقول لك حنا في شهر 8، حنا هنا مناظر ما بلايص كلشي عامر كلشي مزير، اللي هارف على شي بلاصة هارف عليها، مخلينش الناس منين يدوزو. راه احيانا تيدوزو هنايا الناس بالماشية ديالهم تيحصلهم ساكن هنا. شحال بقيت مرة هنا هكا صيدات حوادث، وحضرت على حوادث des accidents des incidents، مرا بغلها بالريح ديال ال train تطيحها، ماشية تدهس كاملة، حمار بغل بقر. الله يدير شي تاويل الخير. دابا نعطي شي شوية د vitesse باش نوصل لبر الأمان. ها اللي قلنا أحد الضحايا، أحد ضحايا هاد القطار. كلاكسون تينفع، هذوك اللي تيقول لك حدا المستشفيات تيبرزطونا، ها هو تسمع هي تهبط وتطلع. هنا السرعة ويلي ويلي السرعة، يعني ما كاينش اللعب. وكان تيسعى أكثر كحزت. هنا ما كاينش اللعب في هاد المنطقة هادي بين القتل الكبير والسيار، قنطرات وهاد لوكوس. هو كان تيسع أكثر من هنا كوزت كحزت ليه.